السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة دهب تي في. بيان عادل من الأهلي السعودي بشأن مصير المدرب جويدي واللاعبان ديجانيني ودي سوزا. ولكن قبل ما نكمل الفيديو ونشوف البيان، يا ريت ما تنسوش تدعمونا بالاشتراك في القناة من الزر الأحمر تحت الفيديو وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد من قناتنا، وتعملوا لايك وشير للفيديو. يلا بينا نشوف تفاصيل الخبر. وجه مدير المركز الإعلامي والمتحدث الرسمي للأهلي سالم الأحمدي رسالة لجماهير الفريق بشأن المرحلة المقبلة في مختلف البطولات والتغييرات المنتظرة. وقال الأحمدي عبر تويتر: حديث روح بيني وبين المدرج المجروح، إن كنتم تتألمون فإنا نتألم، لم ولن يرضينا ما حدث لأهلينا من نتائج لا تليق بهذا الكيان العظيم. فالأخطاء في أي عمل واردة، ولكن استمرارها غير مقبول. وأضاف الأحمدي وقال: الفترة المقبلة يجب أن تكون بداية حقيقية لعودة الأهلي لموقعه الطبيعي، وهذا لن يتأتى إلا بالتفاف جميع الأنصار والعشاق حول كيانهم. يجب أن يوازي العمل خلال الفترة المقبلة تطلعات وآمال جماهير الأهلي العريضة، وهذا ما بدأ فعليا منذ مساء البارحة من خلال اتخاذ عدد من القرارات المهمة والبدء في ملف تعاقدات الفترة الشتوية. ووجه رسالة لرئيس الأهلي السابق ماجد النفيعي قائلا: شكرا بحجم السماء للعزيز ماجد النفيعي على كل ما قدمه للأهلي من جهد ومال، حتى وإن خذلته النتائج ولم يحالفه التوفيق، ستظل ذكراك عطرة في ذاكرة الأهلاويين بحجم نبلك ولطفك وسمو أخلاقك. وكذلك رسالة لرئيس النادي الأهلي الحالي عبد الله باترجي بقوله: أصدق الأمنيات والدعوات القلبية للعزيز عبد الله باترجي بالتوفيق والسداد في قيادته الأهلي وإسعاد جماهيره بالألقاب والبطولة. وختم الأحمدي كلامه وقال: عاهدت نفسي منذ سنوات أن أكون مهتما بالشؤون الخارجية للأهلي فقط، مدافعا عن الكيان سواء كنت تحت مظلة العمل الرسمي أو خارجه. لذا كل ما يطرح من الأهلاويين اتجاه شخص البسيط المتواضع لن أعلق عليه مهما كانت قسوته، فهم على العين والرأس ويحق لهم ما لا يحق لغيرهم. وأكد الأحمدي في رده على أسئلة جماهير الأهلي أن المدرب الأرجنتيني بابلو جويدي مستمر كمدرب للفريق بالفترة المقبلة. وأوضح أن ديجانيني وجوزيف دي سوزا مستمران مع الفريق ولن يغادرا في الفترة الشتوية، وهناك تغيير بالأجانب، وأن الإدارة ستكون شفافة للغاية خلال الأيام المقبلة بشأن مستقبل عبد الفتاح عسيري ومهند عسيري والمغادرين بالفترة القادمة. وعن الرمز الأهلاوي الأمير خالد بن عبد الله وإمكانية عودته لرئاسة النادي الأهلي، أبدى تمنياته بعودته قائلا: كلنا في شوق لعودته، فهو كبيرنا ورمزنا وفخرنا. ده كان بيان النادي الأهلي العادل بشأن مصير المدرب جويدي واللاعبين جوزيف دي سوزا وديجانيني وعبد الفتاح عسيري ومهند عسيري. يا ريت يكون عجبكم الفيديو، واتمنى تدعمونا بالاشتراك في القناة من الزر الأحمر تحت الفيديو وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد من قناتنا، وتعملوا لايك وشير للفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.